السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام. ان شاء الله جيت وجدت لكم واحد لابليكاسيون، واحد التطبيق اللي هو جد مهم، كيحسب لينا التكلفه ديال البناء ديال الدار ديالي، سواء كان في شحال ما كان فيها من مترو، شحال ما كان فيها ديال لي زيطاج، بلا ما كنعد براسي بالحساب وتماره ديال الحساب، فقط كنعطيه واحد لي زانفورماسيون، واحد المعلومات، وهو كيحسب ليا. التطبيق هذا سمي غتلقاوه في بلاي ستور، ولكن من الاحسن دخلوا ليه من صندوق الوصف. غيكون غنحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف ديال هذا الفيديو. اللي ما كيعرفش يجبد صندوق الوصف، غتهبطوا تحت من هذا الفيديو ديريكتومون، غتلقاو واحد الرابط. داك الرابط تدخلوا ليه مباشره، غيدخلكم لهذا التطبيق هذا في بلاي ستور وتيليشارجيوه عادي. المهم هذا التطبيق غندخل ليه باش يبان لكم كي تدخلوا ليه. كيعطيكم هذه الواجهه هذه. هذه الواجهه هذه شنو فيها؟ هذه الواجهه فيها نوع المحاكاه. اول حاجه تيقول لك واش انت بغيتي تختار يعني بدون تشطيب ولا بالتشطيب، يعني بالفينيسيون. يعني بغيتي مثلا تحسب مثلا هاد الدار ديالك ولا هاد البروجي ديالك يعني بالفينيسيون ديالو، ولا بلا فينيسيون، يعني غير كحله كما تنقولوا، يعني غير غروزوفر. يعني بغيتي غير غروزوفر، يعني طالعه غير كحله، يعني كدير بدون تشطيب، نوع المحاكاة بدون تشطيب. اول حاجه كتدخل، تاني حاجه كتدخل نوع البقعه الارضيه، يعني كيعطيك العدد الطوابق، يعني شحال عندك من طابق، واش مثلا فيها غير ريد شوسي يعني فيها غير السفلي، ولا فيها ار بليس 2 يعني فيها السفلي والفوقي وزائد ليطاج الفوق، ولا شحال، يعني شحال من طابق عندك في هذا البروجي هذا. بار اكزومبل انا درت ار بلس 2، يعني عندي بقعه متكونه من السفلي زائد جوج ديال الطوابق فوق السفلي. عدد الواجهات، يعني كدير الواجهات اللي عندك، يعني واش عندك غير واجهه وحده، ولا جوج الواجهات، ولا ثلاثه، ولا اربعه الواجهات. بار اكزومبل درت اربعه، كمثال درت اربعه ديال الواجهات. البقعه الارضيه تحتوي، قال لك على فناء. شنو هو الفناء؟ يعني واش البقعه الارضيه كتحتوي على لاكور، واش كاينه لاكور ولا ما كايناش. الا كانت كاينه كتكليكي على هذا المربع الابيض. المربع الابيض كدير راه كاينه، وكيعطيوك باش تدخل المعلومات ديال هاد لاكور، ديال يعني شحال هاد لاكور، شحال فيها في الطول، شحال فيها في العرض. الا ما كانش كدير ما كايناش ديريكتومون، كتحيدها غير من هاد المربع الابيض. وثاني حاجه كيقول لك واش هل لديكم طابق تحت ارضي. شنو هو طابق تحت ارضي؟ يعني واش كاينه لاكاف، يعني هاد البروجي هذا واش فيه لاكاف ولا ما فيش. لا فيه، راك كدير كتكليكي على المربع الابيض، كدير بانه راه فيه. الا ما كانش فيه كدير ما عنديش لاكاف. بالنسبه لمساحه البقعه الارضيه، يعني كيقول لك شحال في الطول ديال هاد البقعه وشحال في العرض ديالها. يعني يعني شحال فيها في الطول، شحال فيها في العرض. يعني مثلا كانت عندك فيها مثلا 10 متر، في 10 متر مثلا في الطول كدير 10 متر، ومثلا عندك في العرض 10 متر، يعني 10 متر في العرض كدير 10 متر، 10 متر في العرض. يعني بار اكزومبل عندنا هاد البقعه هذه يعني 100 متر كاري، 10 في 10 100 متر كاري. المساحه الفناء، يعني المساحه ديال هاد لاكور اللي انت درتي، يعني عندك لاكور في البروجي شحال فيها في الطول، شحال فيها في العرض. بار اكزومبل غنعطيها مثلا واحد 3 متر، 3 متر في الطول و2 متر في العرض. بار اكزومبل 3 في 2، عطيت غير كمثال. درت ليها الطول 3 متر والعرض 2 متر. هنا تيقولك مسافة البروز في الطوابق العليا، يعني شحال يكون عندك ديال البروز في الطوابق اللي غيكونوا فوق من الريد شوسي، فوق من السفلي. كيقول لك الا كانت المساحه المساحه ديال، الا كان العرض ديال الشارع، يعني المسافه ديال البروز عندها علاقه بالعرض ديال الشارع. يعني داك البروز اللي غيكون عندي فوق الريد شوسي راه عنده العلاقه بالعرض ديال الشارع اللي غيكون قدامي. مثلا تيقول لك الا كان العرض ديال الشارع كبير، كبر من 10 متر، راه كتكون المسافه ديال البروز واصله حتى المترو. كان بان صغر من 10 متر، يعني العرض ديال الشارع صغير، فراه غيكون عندي المسافه ديال البروز، البروز ديال فوق من الريتشوسي غتكون ب 80 سنتيم. باغ اكزومبل خديت انا 80 سنتيم هي مسافه ديال البروز. بالنسبه كيعطيك مساحه السلالم، يعني السلالم هما ما كيعرفوا السلالم، هما شنو سميتو، هما لي زيسكالي اللي هما الدروج. الدروج كديروا الكاج دي زيسكالي، يعني ديك البلاصه اللي فيها الدروج. بحال مثلا البلاصه اللي فيها الدروج عندي فيها مثلا 2 متر و 50 في العرض مثلا، وعندي فيها مثلا في الطول عندي فيها مثلا
واحد 5 مترو بار اكزومبل، واحد 5 مترو ولا 6 مترو. كندير التالي، يعني عفوا مازال ما دخلتش، خصني نزيد نكمل المعلومات. فين وصلنا؟ كيطلعوا شي اعلانات. فين وصلنا لمساحة السلالم. بحال مساحة السلالم درت فيها 2 متر و50 على 5 مترو باغ اكزومبل. كيقولك التراجع في الطوابق الاخير، يعني الراكول، يعني شحال عندنا في الراكول في الطابق الاخير، يعني الطابق الاخراني، شحال عندنا مثلا ديال الراكول، يعني شحال عندنا، واش مترو، واش شحال ديال التراجع باش تراجع عندي، باش تراجعت المساحة، يعني صغارت المساحة بشحال باش تراجعت. مفهومين هاد النقاط؟ رجع ليا بالفرنسية، كنرجعو بالعربية. هاد التطبيق راه زوين بزاف. كيقول لك مثلا بشحال عندي ديال الراكول، السور ديال السطح، يعني بشحال عندي الارتفاع ديال السور ديال السطح، يعني واش 50 سنتيم السترة، يعني واش 50، واش 60، واش مترو، واش مترو 20. باغ اكزومبل ندير مترو مثلا في الارتفاع ديال هاد السور. وهنا كيقول لك في اخر حاجة كيقول لك متوسط سعر البناء، يعني بشحال اليد العامله، بشحال مثلا تقام عليك اليد العامله، المتر كاري ديال اليد العامله. قلنا في فيديوهات سابقه اليد العامله كتقام عليك من 200 درهم حتى ل 250 درهم. حنا عطينا مثلا 250 درهم، يعني عطينا الحاجه القصوى، يعني الحاجه اللي هي الكبيره. وسعر مواد البناء عطيناها حتى 1000 درهم، يعني حنا عطيناها 1000 درهم في عوض ما نديرو لها 800 درهم يعني. وسعر المواد، سعر البناء راه كيختلف، يعني السعر ديال المواد البناء كيختلف من مدينه لاخرى. يعني كان مدينه تلقى فيها 850، كاين مدينه تلقى فيها 900، كاين مدينه تلقى فيها 1000. 1000 درهم المتر كاري، كاين 1100 100 درهم حتى 1200 درهم. متوسط سعر البناء اليد العامله زائد مواد البناء. هنا كيقول لك بالنسبه الجدار، هو السور اللي غادي دير في الفوق اللي غادي تبنيه، كيتحسب بالمتر لينيير، يعني بالمترو. بشحال داخله فيه يد عامله ومواد البناء، بشحال مثلا يتقاموا عليك باليد العامله وبمواد البناء بالنسبه للمترو. مثلا شحال دير ليها، مثلا دير 100 درهم ولا 70 درهم ولا شحال، يعني بشحال غتقام لك اليد العامله مع مواد البناء باش نديروا واحد السور ديال الستره الفوق السطح، يعني المترو المتر لينيير. بحال دابا دير 150 درهم المتر لينيير المترو. وغدير مثلا التالي في الاخر، ملي كتسالي كدير التالي باش يعطيك لي ريزولطا. يعني هنا كيبدا يحسب الراسو، اللوجيسيال ولا لابليكاسيون كتبدا تحسب راسها. كتعاني من التهاب البروستاتا او التعفن والتضخم ديالها، كتعاني من حريق البول او الاعلانات يظهروا لنا. من بعد ما كتسالي كتعطيك، ملي كدير التالي كتعطيك التكلفه الاجماليه كما تتشوفوا 47000 درهم، ولا 478000 درهم، يعني واحد 47 مليون. التكلفه الاجماليه يعني ديال الكروزوفر. كيعطيك حتى اليد العامله شحال غتقام عليك، يعني هاد الاير بليس 2 بشحال غتقام عليك اليد العامله كامله ديال هاد البروجي كامل اير بليس 2. وتقدر دير حتى الاير بليس 5 وغيعطيك اليد العامله كامله بشحال تقام عليك، ومواد البناء كاملين بشحال يتقاموا عليك، يعني توتال كلشي غيتعطى لك. اليد العامله عاطينك غتخرج لك 95000 درهم، يعني حوالي واحد 9 المليون، واحد حوالي واحد 9 المليون و100 الف ريال ولا 140 الف ريال. مواد البناء غتقام عليك ب 382 الف درهم، يعني واحد 38 مليون، واحد 38 مليون وشي حاجه. مواد البناء ملخص الاسعار كيعطيك شنو سميتو اليد العامله زائد مواد البناء بشحال غيتقاموا عليك المتر كاري. بحال دابا حنا درنا اليد العامله 250 درهم للمتر كاري، ودرنا مواد البناء درنا لهم 1000 درهم للمتر كاري. اذا غتعطينا في المجموع 1000 مضروبه في 250 غتعطينا 1250 درهم للمتر كاري. بالنسبه لمساحه الارض درنا فيها الطول والعرض، درنا الطول 10 متر والعرض 10 متر. الا كان عندكم الطول والعرض مختلف، يعني 58 ولا 78 ولا 10 ولا 11 14، راك 11.14 راك كتعمر كلشي في لي دوني اللي وريتكم قبل. المساحه الاجماليه هي 100 متر كاري. مساحه الفناء يعني مساحه ديال لاكور اللي عندي 3 متر في الطول و2 متر في العرض، يعني 6 متر كاري. وهنا في الاخير كيعطيك واحد الجدول
عفوا. وهنا في الاخر كما قلت لكم كيعطيوكم الجدول. في الاخر كيعطيوكم واحد الجدول اللي كيكون فيه الاساسات بشحال غيتقاموا عليك، يعني الفونداسيون. كيقول لك بان 100 متر كاري اللي غتكون عندنا في الفونداسيون، التكلفه غتكون 625 درهم للمتر كاري. 625 درهم للمتر كاري في الفونداسيون. والمجموع ديال في الفونداسيون غيتقام عليا بواحد 6 المليون، يعني 662,500 درهم. الطابق الارضي يعني هو الريد شوسي اللي هو السفلي 94 متر كاري غيكون عندي فيه. غتكون التكلفه غتكون 1250 درهم للمتر كاري في الريد شوسي، يعني في السفلي. المجموع ديال السفلي غيكون حوالي واحد 118 الف درهم و250، واحد 11 مليون و800، واحد 118 الف و250 تقريبا، واحد 11 مليون وشي حاجه. الطابق الاول يعني اللي هو الاير بليس 1 فيه غتكون عندي فيه 115.32. شوفوا هما كينقصوا وكيزيدوا يعني في لي سيرفاس، يعني على حساب لي دوني اللي كنعطيه انا في الاول. هادشي باش زوين هاد التطبيق هذا. الطابق الثاني كذلك عطاني 105.32 متر كاري، غيتقام عليا ب 1250 درهم للمتر كاري. بشحال المجموع باش غيتقام عليا 13000 درهم، 1131 الف درهم، واحد 13 مليون وشي حاجه. السطح كذلك 15000 درهم و625، يعني واحد مليون ونص و 15000 درهم و625. السور السطح بشحال غيتقام عليا اللي غيدوز عندي في السطح غيتقام عليا بواحد 6450 درهم. وغيكون الطول ديالو 43 متر. على حساب لي دوني اللي عطيتو غيتقام عليا ب 150 درهم للمترو باش خدمته. يعني في الاخر كيعطيك التكلفه الاجماليه الفوق كما شفتوها 478 الف درهم. واليد العامله كامل الفلوس بشحال تقام عليك اليد العامله كامله، ومواد البناء بشحال يتقاموا عليك كاملين. نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. انتظرونا في فيديوهات جايين، جايبين لكم ان شاء الله الجديد فيما يخص هذا المجال ديال البناء. ما تنساوش دعمونا بالاشتراك في القناه، تابوناو في لاشين، بارطاجيو في كاع لي جروب باش تعمل الاستفاده. وتبارك الله عليكم والله يسر للجميع.